نسمع تاني حاجة تسميني شوية بقى صحيح. سميكم لوين معي لوين معي لوين وراي ما بيننا حاجة عشان تكون لا انت لي ولا اصلي يوم انا ليك بكون البيننا كان حاجات كده ممكن تقول كان مبهمة بس المهم انك تكون فاهم عشان ما تتوهم عشان الكلام صح يتفهم انا لا حبيبك لا هواك انا لا نسقمك لا دواك انا اصلي زولا كان معاك جمعتني بيك لحظات عمر مكتوبة بخط الغدر ومسحني مسحني من ذاكرة هواك تقول ما بتقدر بلاي لا تسأل كيف نكون بلاك اسعد وعيش في دنيتك افرح وامرح بالمعاك وانا بعد الحكيت وقلت ليك بعد الحكيت وقلت ليك صدقني بحترمك كثير بتمنى ليك انا كل خير ان شاء الله امرك دوم يكون سهل وابدا.